فواز عبيد الناصر من سكان الكسرة. شهر رمضان أهلا وسهلا بكم أولا، وشهر رمضان شهر الخير وشهر البركة على الأمة الإسلامية، وبه تلتم المحبة بين قلوب البشر. وإن شاء الله بعد يومين ثلاث يجي العيد الفطر السعيد، إن شاء الله يكون يلتم شمل هالأسر بيناتها، وأمنيتنا إنه يكون يحقق السلم والسلام وتلتم يعني يلتمون الشعب العربي السوري أسرة واحدة، ونلتم سوريا تكون وحدة، سوريا موحدة، لا هاي ولا يعني مثل ما يقولون إدارات غير إدارات، إن شاء الله سوريا موحدة. أمنيتنا الخير والبركة على الشعب السوري. السلام عليكم. والله نتمنى العيد انه يمر على العالم بخير وسلامة، والعالم يعني هالغلا وهاللي هي المأثرة على الناس، وإن شاء الله يعيد على هالعالم بخير وسلامة، وترجع العالم بيوتها، ونريد استقرار.